الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء برحب فيكم في نشاط اللجنة العلمية الخاص بموضوع Uninterruptible Power Supplies UPS. راح يكون تقديم المهندس إسماعيل من شركة الفرات. بعطيه الكلمة الآن وتفضل. شكرا لك. السلام عليكم جميعا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا المهندس إسماعيل كيري من شركة الفرات. إن شاء الله راح نتكلم اليوم عن Uninterruptible Power Supply. طبعا بالاسم راح يكون هو نظام حفظ الطاقة أو نظام الطاقة اللامنقطعة. فمن الاسم بتبين انه حاجة بعض التطبيقات لوجود طاقة محفوظة بحيث اني استخدمها في وقت الحاجة إليه. طبعا كثير من الصناعات هذه تتجه او الاختراعات تتجه لحفظ الطاقة في مجالات معينة، يعني ممكن نحفظ الطاقة عن طريق البطاريات زي ما نقول في الUPS، ممكن نحفظ الطاقة عن طريق الكاباستورز او الاندكتورز في بعض الاختراعات، ايضا ممكن عن طريق الرينوبل انرجي، ممكن في الويند ترباين او في السولار سيلز او غيرها من تطبيقات الطاقة المتجددة عشان نستخدم هاي الطاقة في حال الحاجة إليه. فراح نبدأ في UPS سيستم. راح نتكلم بداية عن السبب أو الحاجة في وجود الباور أو UPS. هل يعني شو الابلكيشنز ممكن يوجد فيها UPS؟ أيضا شو المشاكل اللي ممكن أتفاداها لوجود UPS؟ فالUPS ممكن يحميني من مشاكل معينة في الباور سيستم، وأيضا بحتاجه في تطبيقات تكون يعني لازم يكون فيها حفظ للطاقة. راح نتكلم كمان اليوم إن شاء الله عن وات از UPS، من إيش بتكون؟ شو UPS بتكون من الأجزاء الداخلية له، إيش مربوط في السورسز وغيرها، راح نتكلم عنها بالتفصيل إن شاء الله. أيضا في UPS توبولوجيز راح نتكلم. التوبولوجيز هي كيفية ربط UPS مع اللودز، يعني في طرق معينة بحيث نكون ستاند باي أو تكون أون لاين أو غيره. أيضا راح نتكلم عن UPS configurations، كيف ممكن نشبك UPSs مع بعض بحيث يكون redundancy لللودز بحيث إنه ما يصير أي انقطاع كهرباء. أخيرا راح نتكلم عن designing battery banks. هون في حاجة أنت إذا كنت مصمم لجهاز UPS إنك تعرف كيف ممكن تعمل ديزاين للباتري بانكس. إذا أول شيء راح نتكلم عن why do we need UPS system. شو القطاعات أو شو المجالات اللي ممكن نستخدم فيها UPS. بداية راح نتكلم عن الميديكال ابلكيشنز. طبعا في وجود أهم المجالات الطبية في المستشفيات أو في غيرها للمحافظة على وجود الأجهزة الطبية دائما شغالة بحيث لا يصير أي انقطاع عن المرضى أو عن أي إجراء طبي موجود، مثل العمليات مثلا غرفة العمليات تحتاج إنه دائما يكون الأجهزة موجودة. حال انقطاع الكهرباء ممكن يسوي مشاكل، ومشاكل راح تأثر على حياة الإنسان الموجود هناك. أيضا في داتا سنترز الموجودة في المستشفيات أيضا بحاجة إنه يكون دائما شغالة بحيث إنه المعلومات عن المرضى تظلها موجودة. في أيام شغل الكلورية كنا مركبين جهاز في المدينة الطبية، كان في مستشفى القلب الموجود في المدينة الطبية في الICU. فكنا لما نروح بنعمل تشيك اب عليه راح نمر في الICU، فتخيل تمر في الأسرة وتلاقي المرضى معتمدين على أجهزة التنفس، على أجهزة تخطيط القلب، والUPS هو اللي بيغذي هاي الأحمال بحيث إنه إذا انقطع الكهرباء هو اللي تنتقل الأحمال تشتغل على الUPS. فأن تستشعر إنه وجوده في هذا المكان له أهمية كبيرة. التطبيق الثاني ممكن نستخدمه في الكيميكال برودكشن بلانتس. طبعا في هاي المجال في مجالات الكيميكال يستحسن عدم وجود يعني زي ما تحكي شرار في الباور سيستم او اي خلل في الباور سيستم ده، لانه هذا البلانس راح يكون وجود غازات او شيء معين ممكن يؤدي الى انفجار في المصنع. ايضا في الكيميكال بلانس بيستخدموا الراديو ووكي توكي يمكن عشان يتواصلوا مع بعض، لانه مثلا في المصنع المتقدمه اللي في الجبيل
لما دخلت انا كنا مركبين جهاز مركبين راديو ستيشن، شركه مركبه راديو ستيشن طالب يو بي اس. فلما دخلت اركب اليو بي اس كان تفتيش على البوابه انه ممنوع يدخل اي جهاز الكتروني جوا، يعني زي الخلويات، كاميرات، اي شيء يتم تفتيشه ويكون خارج المنطقه كيميكال بلانت، بحيث انه داخل ما يكون اي تاثير على عمل الكنترول روم الموجوده هناك. فهم بتواصلوا عن طريق الراديو، فاحنا ركبنا اليو بي اس بحيث انه الراديو ستيشن ضلها شغاله، بحيث انه جوا بيشتغل في البلان يتواصل مع الكنترول روم بشكل يعني دائم وما ينقطع عن الكهرباء. ايضا الكنترول روم فيها كانت شاشات متابعه للكيميكال بلانت، بحيث انه اي مشكله صارت جوا البلانت راح تظهر على الشاشه، وطبعا متابعين دائما موجودين في الغرفه، ممنوع اي حدا يغادر الغرفه الا لحاجه معينه، ايضا يعني تحط حدا بداله انه اذا غادر. فتخيل الكنترول روم هاي يصير عنها انقطاع بالكهرباء، شو ممكن يصير بالبلان؟ ما يعني ممكن ما يتفادوه بسبب انقطاع او بسبب مشاكل في الكهرباء. كان التطبيق هون فقط للكنترول روم والاجهزه الوكي توكي، الاجهزه الاتصال بتاعتكم؟ لا، كمان ممكن تحميه من الاجهزه نفسها. الستارت ممكن تصير في الباص سيستم، اذا صار سحب مفاجئ، صار ستارتس او صار سبايكس على السيستم، ممكن تؤدي الى انفجارات بسبب وجود. يعني انا بشتغل كان المشرف يحكي لي ممنوع تعمل اي شراره في البطاريات، لانه اللي صار ممكن لا سمح الله يكون في تسريب لغاز انت ما بتعرفه، ممكن يسوي انفجار. فالسيفتي لازم تكون عالي في الكيميكال. طيب التطبيق الرابع ممكن نحكي عن اوتوميتد برودكشن لاينز. طبعا في المصانع وخطوط الانتاج نحتاج انه يكون البرودكشن يعني دائم بشكل انه نقدر نعطي المنتج وما يصير تاخير على الانتاج. ايضا في الحالات اللي وجود البي ال سيز والروبوتكس يمكن ايضا اذا صار انقطاع الكهرباء عنها تؤدي الى يشغل البرنامج مره ثانيه البي ال سي، فانه اذا كان خط الانتاج ماشي في يعني في نص الشغل يكون هو يوقف عن الكهرباء، ممكن البي ال سي بعد فتره اذا رجعت عليه الكهرباء يعيد البرنامج من اول، فهيك البرودكشن لاين كله خرب. او الروبوتكس اللي هي ممكن في الصناعه اللي بيستخدموها الان بكثره ممكن ايضا نفس المشكله يصير عليها. فانا بحتاج يكون في البرودكشن لاين يكون دائما الكهرباء موجوده، ما عليها اضرار. ايضا الروبوتكس حساسه لارتفاع الكهرباء للفولتج، يصير عليها ارتفاع ممكن تاثر على الروبوتكس وعلى يعني سبيشال ديفايسز اللي هي حساسه للكهرباء العاليه. اخيرا ممكن نستخدم ايضا في الداتا سنترز في الاي تي ابلكيشنز. الداتا سنترز معروف انها تحتوي على سيرفرات، راوترز، سويتشز، بتعمل كل كوميونيكيشن بمر من خلال الداتا سنترز. طبعا بحاجه الى ان يكون السيرفر دائما لايف، ما يكون عليه اي انقطاع، بحيث انه اخسر كل الداتا الموجوده عليه مخزنه على السيرفرات. ايضا في الوقت كنا مركبين في جهاز في مستشفى حسين السرطان، كان تقريبا 60 كي دي اي، كان بارلل مع جهاز ثاني كمان 60 كي دي اي. فكان داخل داتا سنتر مستشفى حسين السرطان، جنب الداتا سنتر هي صيدليه. الصيدليه هاي باخذوا منها الجرعات للمرضى هيك. فمتخيل انه يتم انقطاع الكهرباء عن السيرفرات، فانه تفقدت المعلومات الموجوده في الصيدليه، فانه راح يعيدوا كيف ممكن يعرفوا شو المريض الفلاني شو اخذ جرعات شو يعني ضايل. فطبعا كان داخل الداتا سنترز صار مشكله مره واحنا بنشتغل، صار ايمرجنسي شت داون لليو بي اس، فجاه طفى اليو بي اس. السيرفر نفسه ايضا على يو بي اس، ما بخلي السيرفر كراك محطوط في راك برضه على يو بي اس، بحيث انه يعني احتماليه ان يفقد المعلومات تقريبا صفر للسيرفرات. فالداتا سنترز ايضا يعني مهم ان يكون دائما شغاله والكهرباء يعني ما تنقطع عنها. وايضا السيرفرات او الاي تي ابلكيشنز حساسه لبعض المشاكل اللي ممكن تواجه الباور سيستم. هل تركب على التدريب؟ نعم. بالاسم تركب على التدريب اجهزه التبريد لا صعب، لانه اجهزه التبريد هي عباره عن يعني حجمها كبير، راح انت تحتاج انك
تركب راح يكون عندك يعني كوست عالي عليه. فمركبوا عادة الأجهزة اللي محتاجة لعدم انقطاع الكهرباء، وممكن يركبوا يضيفوا عليها في الداتا سنترز، ممكن يضيفوا على الكولينج سيستم UPS، بس ما راح يكون لكل المبنى او كل الاماكن اللي يحتاج فيها كولينج بشكل كبير. اذا يعني هون تعرفنا على بعض الابلكيشنز اللي ممكن نستخدم فيها UPS، و يعني ضروره وجود الكهرباء بشكل كبير. طيب هون راح نستعرض المشاكل اللي تواجه الباور سيستم اللي انا ممكن اتخلص منها بوجود UPS، بحيث انه احصل على ويف فورم فيها كواليتي عالي للفولتج وللكارنت. من ضمن المشاكل اللي هي السيرجز، الساجز، السبايكس، والاوتجز، والنويز، والويف فورم ديستورشن، والفريكونسي فاريشنز. هاي المشاكل ممكن تواجهني على الباور سورس اللي موجوده عندي، وتاثر على الابلكيشنز الموجوده في اللودز. راح نمر عليهم هذول ان شاء الله. السيرجز هي عباره عن ارتفاع في قيمه الفولتج. راح يكون الفولتج هنا قيمته اعلى من الطبيعي، وراح يكون لفتره بسيطه. طبعا من الاسباب اللي بحدث فيها هاي الارتفاع هو الشت داون للجنريتورز او الموتورز. اذا صار في شت داون راح يصير في عندنا ارتفاع للفولتج الواصل لللودز، ممكن يؤدي الى الاجهزه الحساسه لهذا الارتفاع، لو كان بسيط او كبير ممكن يؤدي الى تحطيم الاجهزه، وممكن في بعض الكوبمنت او الكومبوننت البسيطه الكنترولرز او غيرها ممكن يعني تتدمر او تصير فيها يعني تنشط تبطل فيها. الساجز هي عباره عن الفولتج بصير قيمه الفولتج راح تقل، راح يصير ترانزيانت اندر فولتج. سبب هاي الانخفاض شو المقصود فيها؟ انخفاض في الفولتج، قيمه الفولتج. ايوه ايضا لفتره معينه سببها راح يكون تشغيل هيفي لودز، احمال كبيره ممكن تشغلها زي الاير كونديشنرز. اذا بتلاحظ بالبيت او مرات في بعض الاحيان اذا بتولع الكونديشنر بسحب تيار عالي، فبؤدي للفولتيه راح تنزل تسوي دم على ترمج. فهاي طبعا الرمشه ممكن تاثر على بعض الابلكيشن، ممكن سيرفرز، ممكن كمبيوترز، ممكن تطفي هاي، ممكن يصير فيها شت داون او غيره، وممكن ريبوت لبعض الاي تي هاردويرز. المشكله الثالثه عندنا هي السبايكس. السبايكس هي ارتفاع كبير في مقدار الفولتج، مو زي السيرجز، راح يكون اكبر من السيرجز، راح يكون ارتفاع بشكل كبير في الفولتج، في قيمه الفولتج، وراح تكون لفيو ميلي سكندز. سبب هاي السبايكس هي عباره عن لايتنج، البرق اللي ممكن يصير، ممكن يكون الجراوندنج للبرق لللايتنج يكون سيء، فيؤدي الى وجود فولتج عالي على السيستم، او وجود بعض المشاكل اللي هي كانه فازات يضرب بعض او شيء، او فاز يضرب في الارض، ممكن يؤدي الى وجود فولت، فبيؤدي الى وجود سبايكس في التيار. طبعا هاي الابلكيشن ممكن الاجهزه الحساسه ممكن يصير فيها دمج و ديستروي ديجيتال داتا الموجوده عندي. المشكله الرابعه ممكن تواجهنا اللي هي الاوتجز، انقطاع تام للكهرباء. السورس الرئيسي صار في فيلير، فممكن يصير عندي اوتجز. طبعا الاجهزه راح تتوقف عن العمل، وراح افقد البرودكتيفيتي الموجوده. المشكله الخامسه اللي هي نويزز، يعني الويف فورم ممكن يصير عندنا نويز، هي ديستورشن، يعني شكل الويف فورم راح يتغير او يصير في عليه بعض الديستورشنز. سببها ضياع الطاقه، ضياع النويزز. هاي الويف فورمز اللي انت شايف الشكل هون ممكن هارمونيك، زي الهارمونيك، زي الهارمونيكس، لكن هون ممكن تكون سببها سبب النويزز. يعني الهارمونيكس هي وجود
راح اتكلم عنها كمان شوي. اما النويزز يعني شكل الويف فورم ممكن يصير فيه بعض الاختلافات. ديستورشنز بسبب الالكترومagnetic انترفيرنس بين الاسلاك، او اذا كان ما فيها بينها عزل كويس ممكن يصير في هذا الاختلاف. لما تشوف الشاشات لما يصير فيها دم هيك بصير بسبب الخلوي، تصير هاي المشاكل تؤدي الى انه يعني الابلكيشن يصير عليها نويزز بتاثر بعض الابلكيشنز. يعني نفس خطوط الكهرباء بيكون المفروض تكون معزولة عن بعض بشكل طبعا بتمنع النويزز، والتلفزيات الاسلاك لازم تكون معزوله بشكل منيح بحيث انه يحطوا عدد الاسلاك لازم يكون مسموح، ايضا يكون مدروس بحيث انه ما يصير على الكهرباء نويز في حاله ازاله هذا الاسلاك. هنا الهارمونكس هي سببها وجود النون لينير لود. النون لينير لود هو عباره عن الباور الكترونكس لود، يعني هاي تؤدي الى وجود اختلاف في الويف فورم، بحيث انه الفولتج راح يكون عالي ساينوسويدال، بس التيار المسحوب راح يكون شكل اخر، راح يكون بيريوديك لكن له شكل اخر. الهارمونكس هي تعريفها هي عباره عن مالتيبل او يعني زي في ويف فورم منها مالتيبل فريكونسيز عن الويف فورم الاصليه، بحيث انه مثلا فريكونسيز 2 عندي يكون عندي الهارمونكس بتكون الثانيه هي 120 الفريكونسي تبعها والثالثه وغيرها. طبعا هاي بسبب ايضا حكينا انه نون لينير لودز، وراح تؤدي الى وجود الاسلاك ممكن تحمى او الفيوزز ممكن يصير عليها مشاكل. الفريكونسي فاريشنز اختلاف في مقدار الفريكونسي. نعرف ان الاجهزه تشتغل على الفريكونسي ثابته 60 هرتز، فانا بحتاج انه اذا صار في فاريشن اني امنع هذا الاختلاف. طبعا الفاريشن ممكن يكون كبير او صغير، بس بيأثر على الاجهزه اللي تشتغل على فريكونسي معينه كالموتورز اللي صار عليها اختلاف الفريكونسي ممكن اقدر اغير السبيد للموتورز، فبحتاج ان اكون يعني احصل على فريكونسي ثابته. طبعا هو سبب الفاريشنز هذا اللودينج والانلودينج عن الجنريتورز اللي بتغذي الكهرباء، هي اذا صار عليها اي تحميل زائد ممكن او تحميل مفاجئ ممكن يصير اختلاف الفريكونسيز. اذا تعرفنا على مشاكل ممكن تواجهنا في الباور سيستم بتاثر على الاجهزه الموجوده عندي في الابلكيشنز، فانا بحتاج اني امنع هاي المشاكل عن طريق استخدام اليو بي اس. طيب حاليا هسه راح نتعرف على وات از يو بي اس، من ايش بتكون اليو بي اس، شو الاجزاء اللي اليو بي اس تحتويها بحيث اني احصل على الكهرباء لا منقطعه. لو صار لنا اوفرفيو على اليو بي اس، عندنا اول شيء مين سورس، طبعا هذا راح يكون خارج اليو بي اس، راح يزود اليو بي اس بالكهرباء. عندي الباي باس فلاي، عندي ايضا ريكتيفاير داخل اليو بي اس، هون جهاز اليو بي اس النقاط الزرقاء، والباتريز ممكن تكون خارج او داخل اليو بي اس. ايضا نكون الانفرتر احتاج لتحويل الطاقه، والستاتيك سويتش. طبعا هون اللود راح يتوزع من اليو بي اس. لو ناخذهم واحده واحده يمكن نحكي عن مين سبلاي، هو ممكن يكون من شركه كهرباء او من مولد خارجي عندي، احصل منه على الكهرباء المطلوبه للابلكيشنز الموجوده. في الباي باس سويتش هو او السبلاي هو عباره عن سبلاي بديل. سبلاي بديل عن المينز، ممكن يكون هو جنبر بين المينز الباي باس، او يكون مصدر اخر. ممكن يكون مصدر اخر، او عاده هو الباي باس هم هسه نشوف شو بنستخدمه، فبعملوه جنبر مع المينز. استخدامه هو لا هو هنا لما يسكر السويتش، لا او ينتقل السويتش للباي باس، يصير هو السبلاي تبع
اللود راح يبطل اليو بي اس هو اللي يعطي سبلاي او المين سبلاي، راح يصير الباي باس هو اللي يعطي اللود. طبعا انا بضيف الباي باس هنا او بستخدمه في حاله وجود مشكله على الانفرتر، صار عندي اوفرلود على الانفرتر مباشره اليو بي اس بيعمل باي ستاتيك سويتش بنعمل تحويل للباي باس سبلاي بحيث انه يحمي الانفرتر من الاوفرلود. ايضا شورت سيركت صار في داخل الجهاز ممكن ايضا يعطي الارم ويحول للباي باس مباشره. ايضا صار مشاكل في الباتريز انها بطلت قادره على اعطاء الفتره المطلوبه، ايضا بيحول للباي باس سبلاي. في هذه الحاله الاحمال مش محميه، ما في عليها اي حمايه ولا اي باك اب تايم، لكن هو حمايه للاجزاء الداخليه. ايضا بستطيع اعمل مينتنانس لليو بي اس بحيث انه اطفي الجهاز واللود ضل شغال عليه. المكون الثاني ممكن نحكي عنه الريكتيفاير. الريكتيفاير هو عباره عن محول يحول الطاقه من اي سي لدي سي، فبتدخل عندنا الويف فورم اي سي تطلع دي سي. طبعا هو بيعمل ايضا وظيفته يعمل شحن للبطاريات. بيستخدموا التكنولوجيز المستخدم فيها اذا سمعت فيها الاي جي بي تي ريكتيفاير باستخدام البلس ويدث موديوليشن. سمعت عنها؟ هاي اي جي بي تي هي ايسوليت جيت باي بولر ترانزستور. يعني من خصائصها انها هي تقدر تعمل سويتشنج على الباي بولر ترانزستور العادي، تعمل عليه سويتشنج بشكل سريع، فبقدر احصل على البلس ويدث موديوليشن. او استخدموا الاس سي ار. هاي هي ثايروستر اس سي ار سيليكون كنترول ريكتيفاير، صحيح سيليكون كنترول ريكتيفاير. يستخدموا 6 بلس او 12 بلس بحيث انه يحصلوا من ويف فورم دي سي باور. من اجزاء ايضا اليو بي اس الباتريز الموجوده عندي. طبعا هي الباتري وظيفتها في حال انقطاع الكهرباء راح تزود الانفرتر في الدي سي باور تشحن الريكتيفاير اللي بيشحن. هي بتكون مشحونه فيها الطاقه مخزنه. في حال انقطاع الكهرباء المين سبلاي راح يعطيني البطاريات هي نفسها تغذي اللود، تغذي الانفرتر بالدي سي باور، الانفرتر راح يطلع اي سي باور على جهه اللود. ايضا بيعتمد عليها الباك اب تايم اللي انا بحتاجه. الباك اب تايم هو الوقت اللي انا بحتاجه حتى احمي الاجهزه، تكون ساعه ساعتين بغض النظر انهم بيحددوا الكاستمر او التصميم اللي هو بده. الانفرتر زي ما حكينا راح ياخذ الطاقه من الريكتيفاير او من الباتريز في حاله الباتري مود، وراح يحولها من الدي سي لا اي سي، وراح يغذي اللود. طبعا هو حاليا يعني صار التطور التكنولوجي بحيث انه صار يعطي بيور ساينوسويدال ويف الافشنسي عاليه. الهارمونكس الموجوده فيه اللي هو اصلا باور الكترونكس، يعني ممكن يكون في هارمونكس لكن استطاعوا انه يكون في الهارمونكس قليل اقل من 2%. هذا هو الباقي. انت واصل المين سبلاي دخل على اليو بي اس صحيح على اللون تمام؟ طب مش في السنجل عندك المفروض انه المين سبلاي راكب على اللون يكون باورد معاه. هاي بسموه توبولوجي اللي هي عم نحكي عنها الاوف تايم مود. هاي طريقه شبكه مش حكينا راح نحكي عنه اليو بي اس كيف راح ينشبك مع اللود، راح يكون له انواع. هاي بسموها الاونلاين، بس انا اخذتها عشان اشرح الاجزاء اليو بي اس الموجوده. اللي هو الباي باس ممكن مش موجوده في بعض التوبولوجيز، موجوده هون فاخذته. هاي معتمد زي هيك توصيله هذا؟ طبعا لازم اضطر اني اعمل ريكتيفيكيشن بعدين انزال بعدين ده بالكونفرجن بس مش ان شاء الله. ايضا عندي الستاتيك سويتش، هو عباره عن سويتش بيحول الطاقه من بوزيشن لبوزيشن بشكل سريع بحيث انه الاحمال ما تشعر بهذا الانقطاع. ممكن يكون تقريبا 4 ملي سكند، باخذ تقريبا ل 10 ملي سكند. هاي يعني هو بيحول بين الانفرتر والباي باس.
تفضل. هو نورمالي سبلايد باي باس سبلاير ولا بالمين سبلاير هو؟ لا من المين. اليو بي اس باخذ من المين كهرباء. اللود نورمال كيس نورمال كيس هسه راح نشوف الحالات اللي في له حالات حسب التوبولوجيز الموجوده. راح نتكلم عن التوبولوجيز كيف راح نشبك اليو بي اس على اللود، من وين راح ياخذ او اللود من اي من وين راح ياخذ الكهرباء ولا من اليو بي اس. عندنا 3 توبولوجيز لليو بي اس، الاوف لاين يو بي اس او الستاند باي بسموها، الاون لاين يو بي اس او الدبل كونفرجن، واللاين انتراكتيف يو بي اس. راح نستعرض كل توبولوجي ونشوف مميزاتها والسيئات. الاوف لاين يو بي اس راح هنا احنا شايفين يكون المين سبلاي مشبوك على الفلترز حتى امنع بعض المشاكل الكهرباء، وراح مباشره للود. هذا هو الخط الرئيسي اللي بيغذي اللود. فإذا اللود مشبوك على المين سبلاي. ايضا راح يصير عندنا تشارجنج للباتريز، والانفرتر راح يكون ما في ريكتيفاير هون. وانا ما في يعني الريكتيفاير رغم بالتشارجر موجود، لكن يعني هم بيحكوا له تشارجر هون بهالحاله لانه راح يكون مش بالفول ريت للانفرتر. يعني الانفرتر مثلا 20 كي في اي، التشارجر ما راح يكون له يكون 20 كي في اي زي الانفرتر، لانه ما بيغذي الانفرتر مباشره، اللي بيغذي الانفرتر اللي هو البطاريات. فانا هذا بس بحتاجه تشارجنج بس، هو بحول من اي سي لدي سي وبعطي البطاريات الدي سي باور. البطاريات هي اللي راح تعطيني الانفرتر. فهون عندي الكهرباء راح تتحول مره واحده، لان راح اعطيها لللود راح تتحول مره واحده من الباتري بس، ما راح يصير دبل كونفرجن زي ما في الاون لاين. طيب التوبولوجيز هاي لها مود. في حاله النورمال مود زي الخط الاحمر، هذا النورمال مود، المين سبلاي هو اللي بيغذي اللود عن طريق الفلترز، ممكن يحميني من بعض المشاكل. ايضا المين سبلاي راح يشحن البطاريات عن طريق التشارجر، والتشارجر راح يكون اون. في هاي الحاله راح تكون بعد فتره من الزمن راح تكون البطاريات فولي تشارج وجاهزه انها تغذي الاحمال في حال اي وجود اي مشاكل. في حالات الباور فيلير مود راح استخدم البطاريات تكون هي المين سبلاي للدي سي باور، تعطيها الانفرتر بحوله للاي سي عن طريق التشينج اوفر ريلي، ومباشره راح يكون يشعر بوجود او عدم وجود الكهرباء من المين ويحول للانفرتر، فتصير الاحمال تتغذى من طبعا الانفرتر. في النورمال اذا كان اللي هي سلايد البطاريات بتتاثر مع الفتره، اذا هي نورمالي خلص اللود شغال وكل شيء، بس البطاريات نفسها فبعد فتره صارت فل. صح؟ هل استمرار الطاقه بهذا الشكل يفضل تشارج؟ لا، هي ما راح توقف الشارجر اذا كانت فل، ما راح توقف الشارجر. راح يفصل عنها مثلا الباور ولا عادي؟ لا، لازم يضل شغال. الدي سي فصل لازم يكون على فولتيه معين، لازم نحافظ عليها بحيث انه الانفرتر بيكون بيحتاج الى دي سي فولتج معينه محدده من المصمم للانفرتر، بحيث انه اذا قلت عنه ممكن يصير المشاكل. ايضا خلوا البطاريات يعني حاليا بفصل عنه الشارجنج، لكن البطاريات بحافظ عليها بالدي سي زي ما حكينا بس اللي هو كاباسيتورز. البطاريات لها لايف تايم، راح يخلص ممكن بعد 5 سنوات او اكثر راح تخرب، لازم تبديلها، فراح تصير غير مفيدة، لكن ما بيأثر عليها الشارجنج انه زي بطاريات الليزر الخلوي مثلا. لا هي الخلوي الليثيوم بتستخدم، بطاريات الليثيوم ما راح تستخدم ليد اسيد او في غيرها من البطاريات. هاي البطاريات ما في مشكله انه يضل عليه الشارجنج او يضل البس الدي سي بس عليه الفولتيه اللي بيشتغل عليها الانفرتر. معلش، هو من الناحيه العمليه المفروض انه كل فتره ينعمل تيست لليو بي اس. هو حل هو البطاريات هاي ما بنصيرش عليها انه تضل تشحن على طول. صحيح. كل فتره مثلا كل حسب السكيدجول الموجود بنعمل تيست لليو بي اس. صحيح. هو اليو بي اس الحاليه لوحدها بتعمل تيست،
كل تقريبا انت بتعيرها يعني بالسيتنجز عندك تحط كل 15 يوم كل 30 يوم يعمل تشيك على الباترنز. انا حكيت اذا صار مشكله بالباترنز مباشره راح يطلع على الباي باس اذا كان في باي باس. طبعا هاي الاوف لاين ولا في باي باس. فهو اليو بي اس الحالي بامكانه انه يفحص البطاريات ويشعر بوجود خلل. يعني كيف انت الواجهه هون في فرع من الافرع كان البطاريات عليها مشكله، الجهاز كله سكر وصار على الباي باس، مستحيل يرجع يشتغل. يقول لك انا البطاريات هون كلها دمج، يا غيرها عشان يرجع يشتغل نورمال. طبعا البنك شاف انه البطاريات غاليه كثير قال جيب جهاز جديد. جيب جهاز جديد بس انه يعني كان المشكله في البطاريات. طيب اذا حكينا عن هون الباور فيلير مود، معقول اجيب سعر البطاريات لدرجه اني اجيب انا كانوا مركبين باراليل ستريمز، يعني بطاريات داخل اليو بي اس وخارجه، كان 80 بطاريه بطاريه حجم كبير يعني تقريبا كانت اكثر من 12 امبير اور، يعني هو الجهاز بيحتاج 12 امبير اور، كان مركبين 236 او شيء زي هيك، فالبطاريه كانت على حاله 80 بطاريه حسب النمبر اوف اورز. هم كانوا مخططين نمبر اوف اورز يعني كثير، بس انه ما احتاجوه. خربت البطاريات. يعني كان تقريبا 6 سنوات او اكثر ما احتاج. طيب هون لو شفنا الافكتفنس على الباور سيستم اللي مركب عليه الاوف لاين مود. طبعا حكينا عن اليو بي اس بيحميني من الاخطاء والمشاكل اللي بتصير على الباور لاينز. السيرجز راح يكون اليو بي اس ممكن يحمينا منها 50%. زي ما احنا هون شفنا بالنورمال مود احنا راح يكون على المين سبلاي، اذا صار عليه سيرجز كانت السيرجز هاي ضمن التوليرنس للتشينج اوفر ما راح يغير للفيرتكس. يعني كان الارتفاع بسيط بس ممكن ياثر على اللود، ما راح يغير التشينج اوفر. اذا كان كبير وبياثر على اللود ايضا ممكن يغير. فهذا بيعتمد